مديحة حبيبتي، نحن حنسألك كم سؤال ولازم تجاوبي عليهم. اوكي حبيبتي؟ اوكي. وكيف نظرتك للولاد وهيك والحركات؟ وما بعرف هيك بتحسي بقوة ولا بضعف وفرفشة وهيك؟ ما بعرف، قوليلي. اكيد يعني انا بحب اربي ولادي وبحب اشتغل بالبيت وكتير يعني هيك بحس بطاقة ايجابية. فانه اوكي كتير حلو شعوري انه بخليكي ترتاحي نفسيا. طيب مين بيجيب لك اغراضك للبيت؟ اوقات انا بنزل على السوق بجيب الاغراض، واوقات ببعت جوزي هو يجيب لي الاغراض. شو ردة فعلك على تلبيس الولاد وتسليحهم وهيك تنويمهم وانه تنظمين لهم وقتهم وهيك؟ قوليلنا. هلا شعور الأمومة شعور حلو وصعب بنفس الوقت. فلازم انه ندير بالنا على الولاد من حيث انه نهتم شو بيلبسوا شو بياكلوا، متى بيناموا، يعني ننظم وقت كتير. وطبعا يعني بنقضي ايام كتير حلوة، فشعور كتير حلو ويا ريت كل حدا بيتمنى يعيش هالشعور. امين يا رب، وكل حدا متمني يا رب. طيب بدي اسألك، انت من زمان ما حبيتي حدا غير جوزك او هيك، ولا اخدتيه عن حب او هيك وبتحبيه كتير وحابة انه تكملي معه، او في حدا تاني بحياتك وهيك؟ ما بعرف، جاوبينا وهيك يعني. أكيد يعني نحن أخدنا بعض عن حب، وشعور الحب يعني شعور كتير حلو. بس ما لازم يكون هالشعور بفترة المراهقة، لأنه فترة المراهقة رح يكون كله لعب بلعب، وانتوا بتعرفوا هذا الشي، حركات المراهقة وهيك يعني. طبعا. ايه أكيد يعني. طيب بما انه اهلك ما كانوا يخلوكي تاكلي اندومي، انت بتخلي ولادك ياكلوا اندومي ولا لا وهيك؟ ايه اكيد بسمح لهم ياكلوا اندومي، يعني الاندومي شيء فظيع يعني كتير طيب. عدا انه سهل بالطبخ وما بيوسخ وبيشبع يعني، وانا كمان باكلهم معهم يعني. طيب اذا ابنك مرض شو بتعملي له يعني؟ بعد الشر عنه يعني. طبعا يعني لازم اخده على الدكتور، ويعني دائما لازم ناخد احتياطاتنا اللازمة، يعني صحة الاطفال فوق كل شيء. الله يخلي لك اياهن ويخليكي الون. طيب انت من بتحبي اكتر، انك تكوني عزبية ولا متزوجة وعندك مسؤولية وولاد وهيك؟ ما بعرف، بحس انه العزبية احلى. انت شو رأيك؟ آه وقولينا كمان يعني شو بتحبي تطبخي لأولادك وتطعميهم وتشربيهم؟ هلا طبعا يعني حياة العزابية أحلى. وبالنسبة للأكل يعني أي شي نعمل الله منيح وطيب وبناكله، فما في أي خلاف على هالموضوع. وكل شي الحمد لله كل شي من طعميان يا بيحبوه. الحمد لله معودتهم ياكلوا كل شي وما يتكبروا عن النعمة، يعني هيدي من عند الله، فشو ما كانت لازم ياكلوها. وهالشي ما في أي خلاف عليه طبعا. هن لازم يعملوا كل شي لازم نحن نقلن عنه. طبعا يعني إذا بدهم يخالفوا أي نظام بالبيت لازم يتعاقبوا عليه لحتى يتعلموا. طيب شو ردة فعلك إذا جوزك خانك مع رفيقتك أو هيك؟ يعني فيك تقولي لنا ردة فعلك؟ ما بعمل شي، باخد له كل مصرياته وبزته برا وبقول له طلقني وبس، لأنه هيدا الشي من حقي. ايه وانا كمان مثلك بعمل نفس الشي وبعمل اكتر وبزتها بالمي ويمكن اخنقها، بس يعني اكتر منك بشوي يعني هلا ممكن انه نزتها بالمي يعني، بس مش نخنقها، يعني مستحيل نفوت على السجن بسبب وحدة تافهة مثلها. انا يمكن كهربا يعني هيك، بس مشان ازعجها هيك وزدت عليها حجر فجة يعني، بس ما بقتلها يعني، بضل عم عذبها هيك شوي. هلا سيبينا من هالحكي وتعي نسألك سؤال. هلا انت اذا جاتي بالليل شو بتعملي؟ هلا يعني انا لما بجوع بالليل بقوم بساوي اكل يعني، بطبخ يعني، احيانا بطبخ، احيانا بساوي اندومي وبضلني عم باكل هيك حتى اشبع يعني، وبس هيك بعمل.
أنا بقوم بشوف شو في زيد أكل من امبارح وباكل هيك يعني، عرفتي؟ هو يعني طبعا الأكل بالليل مش كتير منيح. وهلأ أنا صار لازم أتشكرك على استضافتك الحلوة بهالحلقة المميزة، وتشرفت فيكي، وإن شاء الله يا رب بنطلع برامج تانية. وهيك، ولازم إنه ننتبه كتير منيح على حياتنا اليومية، وما لازم نعمل أي شي غلط بحياتنا مشان الأولاد ما يتعلموا منه.